انت عاوز تقوي عضله القلب جامد ليه؟ عاوز تقوي عضله جامد ليه؟ عشان هتقدر تقوم بمهمه جامده. هعمل نشاط رياضي، هطلع السلم، همارس جنس. ايه بقى المقويات الجامده قوي قوي؟ جينسنج. عد معايا جينسنج. طبعا الجينسنج غالي قوي، كيلو 5000 7000 حاجه كده يعني. حبهان او حبهان. حبهان ده بنحطه فين؟ في الشوربه، طلع ريحتها حلوه قوي. بس ده واحيانا بيحطوه على البن المحوج عشان تشرب بن محوج حلو. انت لو حطيت فص قرنفل او فص حبهان في بقك يقوي عضله القلب قبل ما تطلع السلم. ده بديه انا بدل الدينترا. في حبايه كده الناس بتوع مرضى القلب بياخدوها قبل ما يطلعوا السلالم. ساعات بتعمل لهم ضغط عالي وصداع، وبقول له من فضلك فص حبهان امضغه كويس، خليه بقك باستمرار 5 6 حبات في اليوم، انت اقوى قلب في العالم. ايه رايك في الجمال ده؟ طيب زيها بقى جوزة الطيب. جوزة الطيب في شويه سفهاء ربنا لا يسامحهم قالوا جوزة الطيب دي بتشتغل مخدرات وخمره وبتسكر. انت ما بتعرفش حاجه، انت مال اهلك. فجوزة الطيب دي زي الكمون، زي الشطه، زي الفلفل الاسود، لكن بناخد منها كميه لا تزيد عن ربع معلقه صغيره. ربع معلقه صغيره تحطها على طبيخ على صلصه، او تحطها في عسل وتمضغها، تقوي عضله القلب بسرعه وتديك قوه جنسيه هايله. يبقى احنا خدنا جوزة الطيب، حبهان، ممكن اخد فص واحد قرنفل، قرفه مقوي جنسي، شعره زنجبيل. اوعى تزيد في القرفه والزنجبيل على ربع معلقه، اوعى. وبعد كده مساله حبه البركه. حبه البركه لا تؤخذ بالبركه، لا ناخذ منها اكتر من نص معلقه، بتوسع لوعه. بس لو زودت من حبه البركه معلقه مثلا، لا دي تعمل اجهاض وابورشن وتوسع لوعه وتعمل نزيف بليدك. اذا انا مهم جدا احدد لك الجرعه. انت بقى عاوز تعمل في البيت حلويات، يبقى تقدر تجيب حلويات بنيه، قرفه ومثلا وحطيت راوند وحطيت مثلا جوزة الطيب، عملت نوع من الحلويات البنيه بعسل. طيب عايز حلويات فاتحه، ادي الصمغ العربي. عايز حلويات عليها ابيض، حط عليها جوزة الهند. صح، انت عملت في بيتك حلويات مش قادر، مكسح. في ناس مكسحه وبتكتب ورا الدكتور جوده ما بتعملش حاجه. هات بقى البلح، تاخد البلحايه في قلبها حبه زبيب او تحط عليها سودانيه ب 15 جنيه بلح، 15 جنيه سوداني، ربع كيلو عسل رشوم على بعض. ادي لكل عيل بلحايه الصبح الظهر. عملت اقوى مناعه ضد الميكروبات والفيروسات، وعلاج الانيميا، وعلاج الغباوه، وعلاج سوء الفهم. واضح؟